ديك اللي كتقول لك اميرات ولا الشاغله، ها هي كتبيع كاوكاو والبيني. ها $3، can you do $2 cash؟ هو دابا الدريه كون كانت في المغرب واش غترضى تحط كروسه وغتبيع الشربه في الزنقه؟ هانتوما جيو تشوفوا معاه ما خوت. ها هي كتبيع الشربه والماء والموناضه واللعيبات. ها تشوفوا. How much you charge for water؟ $3. Can you do $2 cash؟ You can do two؟ كتبيعوا ب 3 دولار، بزاف علينا هاد الدراري. المهم ما شروش معنا دولار، نشري من عندها الخوت، ولكن 3 دولار راه بزاف. تخيلوا معايا 3 دولار كنشري بها باكية ديال الماء فيها 40 قرعه. هذيك اللي كتقول لك اميرات ولا الشاغله، ها هي كتبيعها كاوكاو والبيني. ها الاخرى كتبيعها الشربه ديال الحامض. Can I have some؟ One. Yes, thank you. So you want to meet doesn't mean. Is it fresh؟ Yeah. You sure؟ Of course. اه، thank you so much. هاتشي هذه ب 5 دولار الدراري. اخرى خوتي حاطه كروسه ديال بولو لاباني. هاتشي الناس ما كيتسوقوش، كيخدموا على راسهم. هات الاخر كيبيع كاسكيطات. اللهم بارك اخويا، الله يسهل عليك. جينا عند مول النفاخات الدراري، ناخذوا للدري واحد النفاخه تا هو نتعاونوا معاه. مسكين حسب علينا دولار الوحده. اش كيصاوب. If you guys want to hire him for a party, he can do it too.